ليش دق براسي اني اكل حلو، I have no idea. عنا نبيل نفيسة على السريع، شو بدي اخذ والله ما بعرف. حافة نفسي على حلو بس ما بعرف شو هو. ليمونة قشطة، بسم الله. صار بدي حلو اكثر هلا. هي قشطة وفستق؟ ليش شو مأذي؟ هات لنفش قلبنا فيها. لهلا ما فشيت قلبي، لقيت اللي بدي اياه. اذى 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 مو طبيعي. شوفوا، انا من عشاق الفستق. قال هي اسمها برجر. يا عيني. هاي قشطه بلديه fresh هيك. قشطه بلديه، هي نفس الكمية اللي حتنزلها لاي حدا صح؟ إيه، هي هي، نفس. عشان ما تقولوا عم يدعمني. شوفوا الجمال، الله اكبر. ايه ها، واحد هيك اشتهي شغله هيك هيك مرتبه، ما حكتر. بسم الله. اوه اسمعوا، يا سلام، شوفوا اللقمه، بسم الله. الطيب طيب. الشوكة والسكينة عندي فيها مشكلة، أنا بحب الأكل بالإيد. يا إلهي، شوفوا قد ايه حقها، بس خليني ارجيكم قد ايه حقها. برجر بقلاوه 15 درهم، بتجي ice cream او بتجي قشطه.